الصبع زانا اليوم قالت ايش علي وخلنا الصبع زانا اليوم علي وخلنا الصبع زانا اليوم علي وخلنا الصبع زانا اليوم وخلنا نذكر مصيبتها علي عشان تجي علي وخلنا نذكر مصيبتها علي هي والفوز بشفاعتها علي يا وين فوز بشفاعتها علي احيا الفاقد اخواتها علي احيا الفاقد اخواتها علي يا سلام وفي ديار الغرب ماتت المحزونه